ملي كندير اي فيديو ضروري كنلقى شي commentaire بحال هذا: اشنو كديري باش تكورلي الشعر ديالك؟ وانا هنا اليوم باش نجاوبكم ونوريكم اسهل méthode تقدروا ديروا. واحد، جوج، ثلاثه، action! Hi followers, I hope you're doing good. صحتكم مزيانة and everything is amazing. مرحبا بكم في nouvelle vidéo. هذا الفيديو غادي تكون قصيرة ولكن في نفس الوقت غادي تستافدوا منها. بالنسبة لهاد la méthode اللي غادي نقول لكم، غادي تحتاجوا فيها لا produit لا حتى شي حاجة. غادي نحتاجوا جوج ديال الحوايج. اول حاجة غادي تحتاجوا هي une bande بحال هادي، وكنركز على bande حيت هادي بالنسبة ليا هي l'ingrédient principal. كما كتشوفوا خصها تكون دايرة بحال هكا. المهم، علاش كنقول لكم هادشي؟ راه باينه. المهم، bande كيف ما كانت، هكا هكا هكا. وثاني حاجة غادي تحتاجوا هي الشرشه ديال الماء. هادشي الا كان شعركم ما فازكش. اما الا كنتو يلا خارجين من الدوش ولا شعركم باقي فازك، تحتاجوا انكم تعاودوا تفزكوه. ولا كنتو مولفين كديروا شي produit من مورا الدوش ديالكم ولا شي حاجه، هادشي ما غاديش يحبسكم انكم ديروه. تقدروا ديروا شي زيت، شي بديل زيت، المهم شي حاجه. انا غالبا كنستخدم زيت ديال الكوك، هي اللي كندير ديما، so هي اللي غادي نعاود ندير معكم. And now let's get started. اول حاجة غادي تبداو بها، كما قلت لكم، الا كان شعركم ناشف، هي غادي تفزكوه. بالنسبة لشعري دابا، déjà هنايا باقي ما ناشفش 100%، هنايا شوية هو اللي عندي بدا كينشف، يعني غادي ندير غير شي شوية ديال هنايا ديال الماء، صافي. ودابا غادي نقسموا الشعر ديالنا على الفرقة ديال الوسط. غادي ناخذوا ال bande ديالنا وغادي نديروها. Normalement كنت باغا ندير شي story time مع هادشي باش يجيكم فلوس وما يجيكمش الملل، ولكن صافي، خلي فيديو بحال هكا يجي سيكسون وتلقاو شي story time شي نهار في شي فيديو وحده اخرى possible، حيت انا ما كنقدرش نركز وانا كندير جوج حوايج. نعاود لكم وانا كندير شي حاجة غنبقى واقفه، غنبقى مبلوكيه بحال دابا اللي درت. المهم، غادي ديروا هادي بحال هكا، وهنا غادي تبداو العملية ديالنا. حاولوا تاخذوا des morceaux اللي صغيورين بحال هكا، comme ça كيكونوا des curls اللي bien définis. Et هذه هي الحركة اللي كنعاودو نديرو في هاد la vidéo كامله. غادي تشدو دابا شعركم and غادي تلويوه على هاد ال bande هادي، ياك؟ وغادي تعاودوا تشدوا ديك الخصلة اللي دخلنا في ال bande وتعاودوا تخرجوها بحال هكا حتى تولي لنا مع الشعر اللي مازال ما تجمعش. كنبقاو كنعاودو نفس الحاجة كنديروها، غير هو الا كل ما دوزتو هنايا زعما بزاف ديال الوقت وقديتو بشوية وشديتو عاوتاني ديك الزغبه مع زدنا عليها الشعر مازال وعاودنا دورناها، ديك الساعة كيكون كيصدق ليكم مزيان بحال هكا. كيبان ليكم؟ شفتوا دابا كيفاش كيكون هنايا كيتلوى؟ اي هكا غادي نبقاو نديرو الشعر كامل. شفتوا علاش قلت لكم انا ما نقدش ندير بزاف الحوايج à la fois؟ نسيت ما درتش الزيت، ولكن غير اصلا كندير شوية وشي مرات ما كنديرهاش كاع، يعني غير نقيطه بحال هكا وكنديرها في les pointes surtout حيت هما اللي كيتشنتفوا بزاف، يعني هما علاش كندير. غالبا ملي كنوصل هاد la partie هنايا حدا الودن كنحبس باش ندير la partie وحده اخرى، باش بحال هكا الشعر يتشد من جوج ديال الشوايه في نفس الوقت. عرفتوا الا وريت لكم ال vue ديالي دابا هو كاين ال sunset، ولكن في نفس الوقت مقابله مع الديور، يعني مقابله مع الجيران وعندهم داك الزاج اللي ما كيبينش، يعني دابا يقدروا يكونوا كيشوفوني وانا ما كنشوفهمش. المهم، هاي it's okay، الا ما شافونيش face ما يشوفوني في يوتيوب. هذه الجملة الشهيرة ديال اختي، كتقول علاش كتخبي من الناس ما انا هما اصلا غادي يشوفوك في يوتيوب، علاش ما تبينيش قدامهم بلي راك كتصوري؟ منطقيه. ما اننا دابا كنهضروا، بغيتكم تقولوا لي شي contenu بحال هكا ديال اللي كتفرجوا فيه واللي كيعجبكم، surtout في الصيف وهذا، تبغوني نديرو لكم. صراحة الا قلتوا لي شي حاجة غادي نديرها، so غير خذوا راحتكم، قولوا لي شي type ديال les vidéos اللي كتبغيو، شي حاجة بحال هكا informative ولا ديال challenge، عطوني des idées وانايا هنايا باش نابليكيهم. كما شفتوا دابا وصلت عاوتاني la même بلاصة اللي كنقول لكم كنوقف فيها، اللي هي هذه. فراسكم بلي كتعجبني هاد المشطه، ملي كنوصل لهاد المرحلة كنقول دابا نقدر نخرج بحال هكا. دابا هنايا ما غنديروش. نديروش شي حاجة مختلفه، غادي نكملوا نفس الحاجه، غير هو دابا راه فهمتوا هنايا عندنا مزيان مشدود مزيان كما كتشوفوا، ماشي مرخي ولا شي حاجه، حيت déjà كنشوف زعما des vidéos ديال بنيتات كيديروا شعرهم هاد la méthode، ولكن كيديروها مثلا غير بشي زيف، ce qui fait ما كدورش الزغبه مزيان وما كتاخذش ديك la forme. داكشي علاش كنقول لكم باندات شريوهم، غادي يكونوا pratiques اكثر. شوفوا شحال من وحده شريت، ولكن ما قديتش نستغنى على اول وحده كندير. غادي نكمل شعري. السر باش ان تصدق لكم هاد الطريقة هادي هي انكم تخليوه بزاف ديال الوقت. مثلا انا دابا درتو شحال هادي في الساعه، ما عرفتش، المهم دابا الغروب هذا درتو في هاد الوقيته، وغادي نخليه حتى الغدا ان شاء الله عاد غادي نحلو. بحال هكا كيبقى كيصدق. وانا في الاعياد داكشي اللي كندير، حيت ديما زعما الا كنتو كتعرفوني ولا كاينين عندي في انستغرام شي حاجه، غتشوفوا بلي في العيد كيتكورلا ليا شعري زوين. الحمد لله، ديال الحاجة الزوينة اللي كيدير معايا هو انه ما كيخيبنيش نهار العيد، ولكن حيتاش كنخليه بزاف ديال الوقت، كنخليه كما قلت لكم، surtout في العيد كنخليه بزاف اكثر من دابا. نقدر نخليه اليوم ونهار كامل والغد ليه ما نحيدوش حتى الليل مثلا ولا شي حاجه، كيصدق. الا كان شوية ديال الصداع في هاد la vidéo سمحوا لي، حيت الدراري الصغار كيلعبوا على برا، ما عندي من اليوم سعداتكم، بغيت نخرج نلعب معاهم. ملي كنوصلوا لهاد المرحلة اللي كيبقى لينا شوية ديال الشعر بحال هكا، سوا غادي تكملوا في نفس الحاجه، يعني غادي تبقاو تلويو تلويو تبقاو غاديين بنفس ال rythme، ولا غادي تضفروه. حتى الضفيره كتعطي داك l'effet ديال ال curls وداكشي كتجي زوينه. وانا غالبا ديما كنضفرو، وحيت ديك الاخرى كيخصها بزاف ديال الوقت، الشعر خصو ينشف بزاف ديال الوقت، داكشي علاش انا كنضفرو، ولكن كنخلي غير شوية، vraiment شوية ديال الشعر. دابا راه مازال ما كملتش باش انني نضفرو، شفتو بقى غير شي شوية، غادي نرش عليه واحد الرشيشه وغادي نضفرو. Et voilà، هنا دابا ساليت الضفيره ديالي، غادي يكون كيبان لكم شعري كيفاش ولا. هذه هي المشطه اللي كتلقاوني فيها في كل vlog، كنقول لكم شوفوا راه كتعطي effet زوين، غير صبروا عليا وانا كنكون دايرة بحال هكا. قبل ما نوريكم ال résultat ديال هاد la méthode هادي، بغيت نعطيكم quelques conseils اللي تقدروا تخدموا بهم. اول حاجة، الا كانت عندكم هاد الباندا هادي en satin ça sera beaucoup mieux، حيت هو ما كيشدش في الشعر وشحال من حاجة، عنده بزاف تاع les avantages. ولكن الا ما كانش عندكم تقدروا ديروا بحالي، يعني تخدموا باي وحده عادية. ثاني حاجة هي قبل ما تنعسوا غادي ديروا شي زيف على راسكم باش بحال هكا ما يتخربقش ليكم شعركم. وإلا كان عندكم عاوتاني en satin راه ça sera mieux، الا ما كانش عندكم ديروا بحالي وديروا زيف حياتي هو اللي كندير انايا. ثالث حاجة هي انكم تاخذوا هاد الطفيره هادي وتعاودوا تلويوها بحال هكا، وغادي تولي عندكم résultat بحال هكا، يعني غيولي عندكم راس ديال البيضة. ولكن ما كاين مشكل، trust the process وغادي تشوفوا ال résultat كيفاش داير. ترى ها هو ال résultat بدا كيبان لكم شي شوية، واخا كما قلت لكم ان دابا ما خليتوش بزاف، حيت هادي راه شي 8 الصباح دابا، يعني ما بقيتش فيه بزاف ديال الوقت. كل ما نشوف شعركم كل ما كيعطي résultat زوين. شوفوا شفتوا كيفاش كيجي بحال هكا زوين. صافي دابا غادي نحيد هادي، وهنايا غادي تبداو تقادوا شعركم، غادي تحاولوا تحلوا هاد les boucles وغادي تنفخوا فيه. الا عندكم ديك المشطه انا نحطها لكم هنايا غادي تكون مزيان. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يكون عجبكم واستفدتوا منه شي حاجة. جربتوا هاد la méthode ما تنساوش تقولوها ليا، and see you in my next video. Bye bye.